طيب نرجع نستكمل موضوعنا ونفهم احنا ليش صار عندنا horizontal مرة bone loss ومرة صار عندنا vertical. هذا يعتمد على ال pathway of the inflammation into the bone، يعني الطريق اللي مشى بيه الانفلاميشن إلى أن وصل للبون. The pathway of inflammation in the horizontal bone loss spreads into the tissue in this order. حينتقل بداية within the gingival connective tissues, along the connective tissue surrounding the blood vessels, into then the alveolar bone, and finally into the periodontal ligament. يعني بالhorizontal bone loss بدأ الانفلاميشن من الجنجفة، بعدين انتقل للبون، وآخر شي وصل للبيريودونتال ليجامنت. دائما شلون نحفظها هذه؟ نقول مشى بطريقة جبل. جبل يعني جنجفة، بعدين بون، بعدين ليجامنت، اللي هو قصدنا البيريودونتال ليجامنت، حتى تحفظوها دائما ما تنسوها. So the inflammation usually spreads in this manner because it is the path of least resistance. يعني ليش اختار الانفلاميشن يمشي بهالطريقة هذه؟ ليش مثلا ما راح للبيريودونتال ليجامنت؟ لأنه هذا الباث أسهل له، ما يلقى بيه مقاومة قوية. لأنه because the periodontal ligament fibers act as very effective barrier to the spread of inflammation. Thus, the inflammation spreads into the alveolar bone first and then into the periodontal ligament. يعني بالحقيقة إنه periodontal ligament هو كلش بارير قوي بحيث ما يسمح انه يخترق الانفلاميشن بالبداية، فيروح الانفلاميشن على اضعف من عنده بهالحالة اللي هو للأسف صار البون، هيتحول للبون and then finally حيروح يسوي destruction بالبيريودونتال ليجامنت، ولهذا حيصير destruction بصورة أفقية متساوية من أغلب الجهات. هذا هو الهوريزونتال bone loss pathway of inflammation. بينما the pathway of inflammation in the vertical bone loss شلون حيكون؟ spreads into the tissues in this order. First within the gingival connective tissue. أكيد الالتهاب لازم يبدأ بالجنجفة أول شيء، بس هنا وين صار؟ انتقل للليجامنت the periodontal ligament and finally into the alveolar bone. بينما اللي قبلش قلنا الهوريزونتال جبل، جنجفة، بعدين بون، بعدين ليجامنت. بالفيرتيكال بس حول البون والليجامنت غير أماكنهم، حيصير عندك الجنجفة بعدين الليجامنت آخر شي البون. بهالطريقة حيصير عندك deep and vertical bone loss. So the inflammation spreads in this manner whenever the crestal periodontal ligament fibers are weakened and no longer present an effective barrier. احنا بالسلايد اللي قبله قلنا انه ال pathway of inflammation وصل اخر شيء للبيريودونتال ligament لانه هو يمثل حاجز وقائي effective barrier جدا فعال. ليش بهالحالة لا قدر الانفلاميشن يخترقه؟ لأنه صار أكو weakening بالبيريودونتال ligament، يعني صار أكو فد نقطة ضعف بالبيريودونتال ligament. شلون حتصير؟ due to prior events، تعرض إلى أحداث سابقة، مثلا occlusal trauma can be responsible for the weakened condition of the fibers. الأوكلوجال تراما أو التراما from occlusion وين نشوفها؟ افرض إنه شخص الإطباق مالته الأوكلوجن مالته بصورة خاطئة، ايش راح يصير؟ الفورسز مال الاوكلوجن تبقى تضغط على البيريودونتال ليجامنت الى ان يصير بيه ويكنينج، يوصل الى نقطة بعد ما راح يقدر يسوي ادابتيشن ويا القوى الاضافية. طيب الحالة اللي كلش كومن يصير عندنا تراما فروم اوكلوجن منها اذا واحد مسوي هاي سبوت، شخص راح سوى فيلينج وصار عنده هاي سبوت. مو نقولكم لازم دائما تتفادوها، ليش؟ لأن الهاي سبوت تقوم تاخذ كل القوة مال الأوكلوجن وتركزها على هالنقطة هاي بالتوث، حتنتقل القوة مال الإطباق كلها إلى نقطة محددة بالتوث، البيريودونتال ليجامنت مالته ما حيكون قادر على استيعابها. من حيصير عندك weakening بالبي دي ال حيبدي يصير vertical bone destruction بعدها، لأنه البكتيريا والانفلاميشن ممكن تخترقها بسهولة. بس لاحظوا وياي لازم البكتيريا تكون موجودة حتى يصير عندك هيجي type of inflammation كلش قوي. يعني مو بس الأوكلوجال تراما وحدها حتسوي inflammation وبون لوس، يجتمعون اثنيناتهم حنشوف هالvertical pattern كلش common. طيب حنتكلم هسه بصورة أوضح عن periodontal pockets والattachment loss. Attachment loss is the destruction of the fibers and bone that supports the teeth. This type of tissue destruction does not spread only in an apical or vertical direction but also in lateral, which means side to side or around the tooth. A pocket on different tooth surfaces of the same tooth can have different depth. يعني البوكيت
مو شرط إنه يكون قياسه أو عمقه على اللينجوال سيرفيس نفسه على الميجيال أو الديستال أو البكال، لا. وممكن للعلم شخص يكون عنده بوكيت بالميجيال سيرفيس وما عنده باقي السيرفيسز، أو بأي سيرفيس، ومو شرط إنه كل السيرفيسز تكون involved. ولهذا لازم الإكزامينيشن مالتنا يكون لكل سيرفيس وكل نقطة على حدة. So the loss of the attachment may vary from surface to surface of the tooth, with the base of the pocket exhibiting very irregular patterns of the tissue destruction. حنتعرف وياها على بعض المصطلحات. مثلا a disease site, it is an area of tissue destruction. A disease site can involve only a single surface of the tooth, for example the distal surface, or it can involve many or several surfaces of the tooth. For example, it can involve all the 4 surfaces. The inactive disease site means a disease site that is stable, with the attachment level of the junctional epithelium remaining the same. يعني inactive disease site شخص صار له 20 سنة عنده periodontitis. حتشوف ال inactive disease site كل ما ترجع تقيس البوكيت بهالمنطقة بقى العمق مالته 5 أو 6 ملم. While the active disease site is a disease site that shows continued apical migration of the junctional epithelium. الفرق وين؟ الactive continued apical migration، يعني دا يصير عندك activity بحيث انه الديزيز دا يتآكل بالتشو، دا يصير تآكل، فدا يصير apical migration، يقوم التشو يتوجه apically، ينسلخ يبتعد عن الروت. بينما inactive دا يقول لك بالتعريف مالته stable، وصل مرحلة بها stability. ملاحظة جدا مهمة أحب أضيف لكم إياها، إنه the periodontal pocket القياس مالته، يعني شلون أقيسه أني، لازم يدخل periodontal probe 4 ملم فما فوق حتى تعتبره periodontal pocket. لاحظ وياي هاي الصورة، تشوفون إنه هو التوث نفسه، بس لاحظ السيرفيسز المختلفة كل مرة كل سيرفيس ارتفاع السوفت تشو البيس اوف ذا بوكيت مختلفة، فهذا نسميه the irregular patterns of attachment loss. يعني مو شرط انه على السيرفس نفسه حنلقاهم كل النقاط متساوية بالعمق، ولا شرط انه كل السيرفس حيكونون بنفس الحالة، ولهذا هذا يستدعي careful examination and diagnosis. The disease activity in each site in the mouth should be assessed using the periodontal probe. ليش البيريودنتال بروب؟ أولا البيريودنتال بروب هو أداة غير حادة غير جارحة، ثانيا بيها markings، يعني بيها قياسات حتى تعرف أنت كم مليمتر دخلت. Using the periodontal probe and recorded the patient chart in regular intervals، اللي احنا نسويها، احنا مو عندنا كيس شيت ونسوي له أكثر من فيزت نحتاجها. طبعا periodontal pockets هي من الريكويرمنت الأساسية، لازم إن شاء الله بالمرحلة الخامسة تتعاملون وياها. So the periodontal pocket is area of tissue destruction left by the disease process. The presence of the periodontal pocket does not indicate necessarily that there is active disease at that site. يعني مثل ما ذكرنا الشخص اللي صار له 10 سنوات أو 20 سنة عنده periodontitis، من نلقى عنده البوكيت مو شرط إنه هو active، لأنه الأكتيف كل فيزيت حتشوف الدف ده يتغير بالأسوأ مو بالأحسن، فإذا هذا active disease، الديزيز بعده نشط وفعال وده يتآكل بالتشو. بينما إذا بقت stable نحاول إحنا بس نحسن من حالته، حنقول إنه هو inactive disease. The majority of the pockets in most adult patients with periodontitis are inactive disease، مثل المثال اللي هسه كنا نناقشه. هذا طبعا جدا جدا مهم the types of the pockets، ونجيبها كل شوية مقارنات. The basic types of the pockets أن gingival pocket أو هو false pocket والperiodontal pocket اللي هو true pocket. لازم نحفظ كل واحد بيهم ونشوف الفروقات الأساسية. The gingival pocket means deepening of the gingival sulcus solely يعني only as a result of gingival enlargement. لاحظوا ايش دا أقول deepening يعني تعمق بالجنجيفال sulcus as a result of gingival enlargement، مو شرط inflammation، ما قلت inflammation، enlargement يعني تضخمها. ليش تضخم حجمها حنعرف. من أسماء الأخرى gingival pocket هو pseudo pocket يعني pocket كاذب،
meaning false pocket. إذا صار عندنا 3 أسماء gingival pocket و pseudo pocket و false pocket نفس المعنى. ليش سميناها كاذبة false أو pseudo؟ Because there is no destruction of the periodontal ligament or the alveolar bone in the gingival pocket. ولهذا سميت بالبوكيتس الكاذبة الفولس أو السيدو بوكيتس. No destruction بالبون ولا بالPDL. And there is no apical migration of the junctional epithelium. لعد ليش صار عندنا increased depth؟ هذا العمق اللي نقرأه احنا أكثر من 3 ملي منين إجا؟ due to swelling of the tissues or enlargement due to increased collagen fibers in the connective tissue. لاحظ وياي هاي الصورة توضح لك الموضوع. واضح جدا انه هذا الشخص عنده تورم او enlargement كبير بحجم اللثة. حجم اللثة دا يكبر عنده. طبعا هاي الصورة تمثل لك كلش هواية الأشخاص اللي ممكن ياخذون دراكس. أكو بعض الأدوية مثل أدوية معالجة الصرع الفينتوين دراكس تسوي enlargement باللثة، يصير الكولاجين فايبرز يصير بيها enlargement واكتيفيتي أكثر، فهيكبر حجم اللثة. من حاجة تستخدم البريودنتال بروب الموضح بالصورة اللي ظاهر هنا نشوفوا بيه خطوط سود، هاي هي ماركينجز حتى نقدر نقرأ القراءات كم ملي بدنا ندخل احنا. من استخدمنا البريودنتال بروب حنشوف انه اكو عمق اكثر من 4 مليم هنا، ممكن يدخل بعد اكثر 5 و6 و7 مليم. هل هذا ترو بوكيت؟ لا، لانه اني مدى يصير عندك هنا ديستركشن بالPDL والبون، اي من دا ادخل بالعمق مدى ادخل على الروت، اني بعدني فوق الجنكشنال ابيثيليوم. اذا هذا فولس، يعني هو دا يخلي لك انه البريودنتال بروب يدخل، بس هو مدى يدخل بالعمق الحقيقي اللي هو معناتها ما صاير انفصال بين السوفت تيشوز والبون والروت. فهذا هو الفولس بوكيتس. أسبابه شنو؟ enlargement و swelling in the gingiva. شنو مكوناته أو النقاط الأساسية تحطها ببالك؟ هو deepening of the sulcus due to enlargement. أهم 3 نقاط: no apical migration, no destruction of the bone و no destruction of the periodontal ligament. تمام؟ نتحول للبيريودنتال بوكيت اللي هو الترو بوكيت. لاحظ تعريف الاختلاف الأساسي. The periodontal pocket هو pathological deepening of the gingival sulcus. هناك ايش قلت؟ قلت بس deepening. فدائما أيدكم تتذكروا من نقول تعريف periodontal ligament يبدي P، إذا تعريفه يبدأ P. pathological تكتب pathological deepening of the gingival sulcus. As a result of what؟ هناك ايش قلنا؟ as a result of السويلنج مال الجنجفة والenlargement مالتها. هنا as a result of apical migration of junctional epithelium و destruction of PDL و destruction of bone. بينما هناك قلنا ما كان عندنا no apical migration, no destruction of bone, no destruction of PDL. إذن هي هاي الفروق الأساسية بين الاثنين. There are also 2 basic types of the periodontal pockets. يعني periodontal pocket نفسه اللي هو صاير قلنا بيه destruction بالبون والPDL بنوعين فرعية، اللي هي مبنية على أساس relationship بين junctional epithelium والcrest of the alveolar bone، يعني علاقة المسافة بين junctional epithelium والبون. فتقسم إلى السوبرا بوني بوكيتس والإنفرا بوني بوكيتس. لاحظوا يعني شوف هذا هو السوبرا بوني بوكيت. السهم الفوق ده يقول لك هذا البيس مال البوكيت، هاي القاعدة مال البوكيت ومستوى الجنكشنال ابيثيليوم. والسهم اللي تحت هذا يأشر لك على المنطقة الرصاصية اللي هي تمثل لك البون. لاحظوا البون صار بيه تآكل شوي، وانا معناته انه صاير بيه ديستركشن، فقلنا هذا البيريودنتال بوكيت ترو بوكيت. بس لاحظ القاعدة مال السوفت تشو البيس اوف ذا بوكيت اللي فوق هي وين؟ صايرة كورونال للكريست اوف ذا بون. فبالحالة هذه نطلق عليها اسم سوبرا بوني بوكيت، يعني القاعدة البيس of the pocket is coronal to the crest of the alveolar bone. بينما عندك الانفرا بوني بوكيت، لاحظوا هنا بالصورة حنقربها شوية حتى تكون واضحة. شوفوا يعني هنا the base of the pocket وين؟ السهم نزل لي جوا. لاحظ السوبرا بوني هذا، السهم الفوق البيس اوف ذا بوكيت أعلى كورونال
للكريست اوف ذا بون. بينما هنا بالانفرابوني بوكيت، اللي هذا قلنا الانفرابوني بوكيت يظهر ويا منو؟ ويا الانجولار بون لوس اللي يصير والفيرتيكال بون لوس. شوف البيس اوف ذا بوكيت نزل السهم لي جوا، فصارت القاعدة مال البوكيت مالتك apical to the crest of the alveolar bone، فسميناه infrabony pocket. واضح؟ هذا جدا موضوع جدا جدا مهم. نستكمل الشرح مالتنا ونحاول نتعرف على البيسك زونز، يعني الأماكن مال السب جنجيفال بلاك. وارجع واكرر عليكم انه من اهم الشغلات لازم احنا نسويها during التريتمنت انه نشيل السب جنجيفال بلاك، لانه السب جنجيفال اللي هو قريب على البون، ومن احنا قريبين على البون البكتيريا قريبه حتذب السموم مالتها على البون، حيصير بيه ديستركشن، فتصير للاسف الحاله irreversible. The types of plaque within the periodontal pocket هي tooth attached plaque, epithelial attached plaque و unattached plaque. يعني احنا حنتخيل المنطقة اللي هي subgingival، انت عندك التوث والابيثيليوم الموجود وكفت فراغات بسيطة جدا بيناتهم، فحيكون عندك بلاك ملتصق بالتوث سميناه tooth attached، وبلاك متغلغل بالسوفت تشو سميناه epithelial attached، واكو بيناتهم طافي يطفو على السطوح فنسميه unattached plaque. عفوا. The tooth attached plaque or bacteria can attach to the area of the tooth surface that extend from the gingival margin